رسول رب العالمين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا وصي الله، السلام عليك يا وصي رسول الله، السلام عليك يا يعسوب الدين، ورحمة الله وبركاته. أحبتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتقدم بأحر التعازي والمواساة إلى مقام الرسول الأكرم وآله الأطهار صلوات الله عليهم أجمعين، وإلى مراجعنا العظام، وإلى كل أحرار العالم، وإلى الأمة الإسلامية بقرب حلول ذكرى شهادة نفس رسول رب العالمين ويعسوب الدين وقائد الغر المحجلين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. نعم، ها هي نسائم الحزن تلوح في أرجاء هذا العالم، ها هو الدم الطاهر ينشر ألوانه في كل عام. نعم، نقف هنا لرفع راية المواساة للنبي وآله الأطهار في أعظم مصيبة يندى لها جبين الإنسانية. لبيك لبيك يا عين الله الناظرة، لبيك لبيك يا حكمته البالغة، لبيك لبيك يا أمير المؤمنين. بداية ونحن نعلن الحداد بفقد القرآن الناطق، لتطمئن قلوبنا بتلاوة آيات من القرآن الكريم بصوت قارئ ومؤذن العتبة العلوية المقدسة القارئ السيد هاني الموسوي. نستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العلي العظيم. يا سيدي يا علي، يا أمير المؤمنين، يا جرح العدل الذي لن يندمل أبدا، يا سيدي يا أمير المؤمنين، يا وجع الروح وملاذ القلوب ودمعة الفقد التي لم تجف. هذه الليالي يختضب المحراب بدمك ويئن التأريخ في سجوده الأخير. هذه الليالي تسيل دموع الملائكة على مصحف أغلق إلى الأبد، وسيف غادر ارتجفت يده أمام جبين لم يسجد إلا لله. رحمك الله يا أبا الحسن، رحمك الله يا أبا الحسن. كنت أول القوم إسلاما وأخلصهم إيمانا. نزور بكلمات زيارة أمين الله بصوت الشيخ محمد عنوز، فليتفضل مشكورا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم ببابك وقفت وبفنائك نزلت ولرحمتك تعرفت وبحبلك اعتصمت وبوليك صلواتك عليه توسلت. اللهم فاجعلها زيارة مقبولة ودعاء مستجابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن هذا الحرم حرمك والمقام مقامك،
وأنا أدخل إليه أناجيك بما أنت أعلم به مني ومن سري ونجواي. الحمد لله الحنان المنان المتطول الذي من تطوله سهل لي زيارة مولاي أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا صفوة الله، السلام عليك يا أمين الله، السلام على من اصطفاه الله واختصه من بريته. السلام عليك يا خليل الله، ما دجى الليل وغسق وأضاء النهار وأشرق. السلام عليك ما صمت صامت ونطق ناطق وذر شارق، ورحمة الله وبركاته. السلام على مولانا علي بن أبي طالب صاحب السوابق والمناقب والنجدة ومبيد الكتائب، الشديد البأس العظيم المراس المكين الأساس، ساقي المؤمنين بالكأس من حوض الرسول المكين الأمين. السلام عليك يا وصي الأوصياء، السلام عليك يا عماد الأتقياء، السلام عليك يا سيد الشهداء، السلام عليك يا ولي الأولياء، السلام عليك يا والد الأئمة الأمناء، السلام عليك يا خالص الأخلاء، السلام عليك يا من شرفت به مكة ومنى، السلام عليك يا من ولد في الكعبة وزوج في السماء بسيدة النساء وكان شهودها الملائكة الأصفياء. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين أخي نبيه ووصيه ووزيره وخليفته في أمته ومفرج الكرب عن وجهه، قاسم الكفرة ومرغم الفجرة، الذي جعلته من نبيك بمنزلة هارون من موسى. اللهم والي من والاه وعادي من عاداه، وانصر من نصره واخذل من خذله، والعن من نصب له العداوة والبغضاء من الأولين والآخرين. أشهد أنك يا مولاي يا أمير المؤمنين أول مظلوم وأول من غصب حقه، صبرت واحتسبت حتى أتاك اليقين. وأشهد أنك لقيت الله عز وجل وأنت شهيد، عذب الله قاتلك بأنواع العذاب وجدد عليه العذاب. رحمك الله يا أبا الحسن، رحمك الله يا أبا الحسن. طيبوا أفواهكم بذكر محمد وآل محمد. سيدي يا علي، سيدي يا أمير المؤمنين، ها نحن نقف في حضرتك نبعثر كلماتنا بين حزنك، مستمدين من فضائلك. عرفناك نورا لم ينطفئ، وصوتا للحق لم يخفت، وسيفا للعدل لم ينثني. فارقد بسلام أيها الوصي، فما زالت
قلوبنا تنبض باسمك، وما زالت أرواحنا تتعلق بولائك يا سيدي يا أمير المؤمنين. الآن كلمة الأمانة العامة للعتبة العلوية المقدسة يلقيها على مسامعكم الخادم والحاج حيدر العيساوي، فليتفضل مشكورا بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآله في الأولين، وصل على محمد وآله في الآخرين، وصل على محمد وآله في الملأ الأعلى، وصل على محمد وآله في المرسلين. السلام على أمير المؤمنين وسيد المتقين، السلام على الأصل القديم والفرع الكريم، السلام على الثمر الجني، السلام على أبي الحسن علي ورحمة الله وبركاته. سيدي يا أمير المؤمنين، بين يديك وفي رحابك المطهر تتجاور قلوب يتاماك وأرواحهم لتستذكر في هذه الليالي المعظمة ما نزل بها من فجيعة وما ألم بها من نازلة. إن هذه القلوب المتصدعة والأنفس المحزونة جاءت إلى حضرتك في ليالي استشهادك وهي تنادي: وعليا وإماما وشهيدا. بأبي أنت وأمي يا أمير المؤمنين، ما أجلك وما أعظمك، فوالله ما اجتمع في أحد غيرك ما اجتمع فيك من الفضل والسابقة، فحسدوك ونابذوك واجتمعوا على عداوتك، ولكنك كنت كالجبل الأشم، ولقد كان الله عظيما في صدرك، ولقد كنت بذات الله عليما. فوالله لئن كانت حياتك مفتاح خير ومغلاق شر، فإن وفاتك لمغلاق خير ومفتاح شر. ولو أن الناس قبلوك لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، ولكنهم غمطوا النعمة وأثاروا الدنيا على الآخرة. فأعظم الله تعالى أجرنا بك ورزقنا السير على هديك واستقامته. ومن هذا المقام المعظم ومن أمام مرقدك الشريف ترفع الأمانة العامة للعتبة العلوية المقدسة وخدمتك اللائذون بقبرك أعظم آيات العزاء والمواساة إلى مقام سيدنا وولي نعمتنا الإمام الحجة ابن الحسن، أرواحنا لتراب مقدمه الفداء. كما وتعزي الأمانة العامة للعتبة العلوية المقدسة مراجع الدين العظام والمؤمنين كافة بهذه الذكرى الأليمة. ونسأل الله تعالى بحق أمير المؤمنين أن يعجل لوليه الفرج والعافية والنصر، وأن يجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. شكرا جزيلا
لعضو مجلس إدارة العتبة العلوية المقدسة الخادم الحاج حيدر العيساوي على هذه الكلمة. نعم سيدي يا علي، سيدي يا علي، في هذه الليالي سيقرع باب السماء بدمك الطاهر، ويرتفع صوت الملائكة بالصراخ والعويل. نعم، من صرخة خفقت لها أرواح العارفين وارتج لها قلب الزمان. فزت ورب الكعبة. أكان الفائز حقا من قضى أم من بقي بعده يتلمس أثر خطاه؟ يا سيدي يا علي، يا أبا المساكين، يا باب الحكمة، يا أول العابدين وسيد الزاهدين، كيف لحروفنا أن تنعاك، وكيف لأصواتنا أن توفيك حقك؟ ها نحن نرفع راية الحزن ونعلن الحداد ولبس السواد وفي حرمك الطاهر سيدي. يا سيد الأوصياء، في هذه الليالي الأرض تبكي فقدك، والسماء تئن لحزننا، والمحراب يقف شاهدا على آخر سجداتك. أي يد تلك التي امتدت إليك غدرا؟ أي قلب ذاك الذي تجرأ على ضرب جبيل طالما سجد لله خاشعا؟ يا سيدي، بصوت تخنقه العبرة لنهتف بذلك النداء. تهدمت والله أركان الهدى، تهدمت والله أركان الهدى. هي مناقش الصومد تحوم، كان لهم غالي خيمة ويفقدهم غالي بكل يوم، يتنشد على الفقر ويجبر خاطر المظلوم. حيدر وليكم راح يلتحبونا بيت ليمكم طاح يلتقصدونا. مسد الأجل بابي فجعونا يا الما تهاب الخيل والجيش، الواد مصايمة وانت فطرت ليش يا علي؟ الواد مصايمة وانت فطرت ليش؟ لحرم خلافك لذة العيش يا علي يا علي. ليش يا حيدر تريد تعوفنا؟ ليش يا حيدر تريد تعوفنا وبعد لا نشوفك ولا انت تشوفنا؟ وبعد لا
نشوفك ولا انت تشوفنا. طلع من البيت ناوي على الرحيل، والدمع يا ويلي من زينب يسيل يا علي. صح ونادي ويا زينب وعلي وزينب. طلع من البيت ناوي على الرحيل، والدمع يا ويل من زينب يسيل. صاحت الأفلاك يا الله، صاحت الأفلاك يا حامد دخيل يا علي. لا تروح لا تروح، اصبر وهوت خوفنا. يحاكي نفسه يريد من هم يستريح، وطلع من بيته ورا زينب تصيح. مودع الله ابويا مودع الله، والدمع على الخد يسيح. الناس تنكر لو رحت معروفنا، قعد بالمحراب ويصلي الفجر. ولن المرادي يا الله، ولن المرادي اجا بسيف الغدر، صوبه ولن راس حدار من شطر. وبدت من طبرة أحزان طفوفنا. اليوم زينب تنحب بعبره وتون، تدري قلب الحرة ما يحمل جروح. ردونك يا علي زينب تروح، أو لا تفارق بالصيام أحبابها. بويا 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 نعرف راقك تشب الدليل، ودمع ما ينشف يا بويا يظل يسيل. تميل وياي الرزايش ما اميل يا علي. بدت من ام الزكيه وبابها يا حزن الحره ياهو يفسره. بالدمع تنظر ابوها محيره، بويا نادت يا وصي خير الورى. بويا زينب ما يطيب صوابها، اجا العيد اجا العيد اجا العيد اجا العيد واولاد يتامى. اجا العيد واولاد يتامى، وابو الحسنين ما تمم صيامه. يا وابو الحسنين ما تم يا مصيامه. أعظم الله أجوركم إن شاء الله. أتوجه وإياكم لمنبر الحرم الطاهر والرادود الحسيني حيدر السعد، استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. أحسنتم، مأجورين موفقين إن شاء الله. أحسن الله لكم العزاء، أحسن الله لك العزاء سيدي يا صاحب الزمان. أحسن الله لكم العزاء أيها المحبين أيها الموالين، مأجورين إن شاء الله. إلهي بحق هذه الدموع، إلهي بحق هذه العبرات، إلهي بحق هذه اللوعات عجل لوليك الفرج. اجعلنا من أنصار صاحب الزمان، من الطالبين بثأر أمير المؤمنين مع صاحب الزمان. الله يحفظكم إن شاء الله. وين ما تكون هاي الليلة، وين ما تكون، وين ما تكون بالصحن، ارفع ايدك ارفع ايدك على حب أمير المؤمنين
وداعا بويا يا حيدر. وي زينب وداعا بويا يا حيدر، وداعا بويا يا حيدر، وداعا بويا يا حيدر. جميعا جميعا يلا وداعا وداعا بويا يا حيدر، وداعا بويا يا حيدر، وداعا بويا يا حيدر. يا علي يا علي وداعا بويا وداعا بويا يا حي. واسم صدرك وصيح وداعا بويا وداعا بويا وداعا قوتي اطلع من لساني، وداعا قوتي اطلع من لساني، وموت من قبل يومك عساني، يا حيدر بويا يا حلو المعاني، جريح راسك هدم حيلي وعماني، جريح راسك هدم حيلي وعماني، الطبيب بجار حكيت حيار، وداعا بويا يا وداعا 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 بويا وويلا وداعا بويا وداعا وداعا بويا وداعا بويا. ويطرت الفجر جابوك مطبور، ويطرت الفجر جابوك مطبور، وصار العيد بويا بعين عاشور، وصار العيد بويا بعين عاشور، الوادي متنجمع لو صار لي فطور، وانا بعيد الفطور افتار بالقبور، وانا بعيد الفطور افتار بالقبور، عليكم ابكي واتحسر،
وداعا بويا يا أخي. يلا صيحة صيحة وداعا بو. ولا وداعا. وين أهل الحوائج هالليلة؟ يا الله يا الله وداعا. وش جواب ما شاء الله، مأجور إن شاء الله، هنيئا لك. وداعا بشهر رمضان تلتم العوائل. شاعرها خادم أمير المؤمنين وخادم صاحب الزمان الأستاذ محمد الجماس يا غاتي. بشهر رمضان تلتم العوائل. شهر مخلوق للحب والتواصل. شهر مخلوق للحب والتواصل. ليش انت يا ابو حسين شايل؟ ليش انت يا ابو حسين شايل؟ تخليني يتيمة ودمع سايل. بويا تخليني يتيمة ودمع سايل. بويا فجعني الراس المطبر. فجعني الراس المطبر وداعا بو. يلا ودع أمير المؤمنين وزينب وداعا. أبونا علي أبونا علي وإحنا راح ننفجع بأبونا هالأيام. وداعا ولا ولا وداعا بو. وداع رحت تمشي طلعت تمشي على طولك يا سلوتي. طلعت تمشي على طولك يا سلوتي. ويتجولك علي جابوك اخوتي. طلعت تمشي طلعت تمشي على طولك يا سلوتي. ويتجولك علي جابوك اخوتي. انا الما حد سمع يا ابويا صوتي. صرخت ويا الابو يا روحي موتي. صرخت ويا الابو يا روحي موتي.
موتي بويا علي أصيح ومنك أتعذر وداعا بويا يا حي وداعا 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 وين الأيادي؟ ارفع ايدك اطلب حاجتك وداعا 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 خادم عمي على راسي على راسي خدمتك ممنون وداعا بو رحت تمشي على طولك يا سلوتي ويتجولك علي جابوك اخوتي بويا بويا ويتجولك علي جابوك انا المحد سمع يا ابويا صوتي صرخت ويا الابو يا روحي موتي اصيح ومنك اتعذر وداعا بويا يا وداعا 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 بويا بويا وداعا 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 بويا يا بويا بهذا العيد البس سود الثياب شاعرها محمد الجماز يا غاتي بهذا العيد البس سود الثياب والعيدك مبارك جا والتراب بهذا العيد البس سود الثياب والعيدك مبارك جو الثياب والعيدك مبارك جو التراب أعايد من بعد وانا الغياب بالي كربله وبعيون محراب بالي كربله وبعيون محراب الحزين ويا العمر يكبر وداعا بويا يا حيدر وداعا وداعا بويا بويا وداعا بويا يا حيدر وداعا بويا يا بويا بويا
شلون اهنأ بحياتي وانت مدفون، شلون اهنأ بحياتي وانت مدفون، وزوايا البيت ظالمة وتبكي العيون، وزوايا البيت ظالمة وتبكي العيون، علي لي أشيل هو ناغم يموتون، علي لي أشيل هو ناغم، علي لي أشيل هو ناغم يموتون، لطم كل عمري يخلص عالي يحنون، بويا لطم كل عمري يخلص عالي حن، وراك يا أحلام تطشر وداعا بويا يا وداعا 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 بويا وداعا بو وداعا وداعا بويا وداعا بو حيدر هاليوم مودعينا، حيدر هاليوم حيدر هاليوم مودعينا، حيدر هاليوم طلعت كل الشيعة ودعة، طلعت كل الشيعة ودعة، طلب صب الدمعة، طلب صب الدمعة، والبيرة غلي فوق ترفعه، راح الوالي وما بيرجعه، مات وعلى قبله مجبلينك، حيدر هاليوم مات وعلى قبله مجبلينه، حيدر هاليوم حيدر هاليوم ضجت بالآلاف الكوفة، محمد الجماسي ضجت بالآلاف الكوفة، ناس تشمه وناس يطوفه، ناس تشمه وناس يطوفه، ويتامى تقبل بجفوفه، ويتامى تقبل بجفوفه، حي ميت حيدر منعوفه، يلا حي ميت سمع العالم، حي ميت هيك يصيحون محبينه، حيدر هاليوم حيدر هاليوم حيدر هاليوم مودعينه، حيدر هاليوم حيدر هاليوم
شتال وشي طيب صوابها شتال وشي طيب صوابه واحمر صاير لون ثيابه واحمر صاير لون ثيابه مو هين يا ناس غيابه مو هين يا ناس غيابه حيدركم مات بمحرابه حيدركم مات بمحرابه ظالم طابر نص جبينه حيدر هاليوم الظالم طابر نص جبينه حيدر هاليوم حيدر هاليوم كتلة ودينا الله بها الطبرة كتلة ودينا الله بها الطبرة كتلة ودينا الله بها الطبرة وحسين أحياه بدم نحره وحسين أحياه بدم نحره طبرة وصارت بالطف ثورة طبرة وصارت بالطف ثورة وزينبهم ردت منتصرة زينبهم ردت من وذاك الظالم فقست عينه حيدر هاليوم وذاك الظالم فقست عينه حيدر خادم شاعرها الموفق الأستاذ خادم أمير المؤمنين محمد الجماسي هلا كتلة ودينا الله بها الطبر هلا كتلة ودينا الله بها الطبرة وحسين أحياه بدم نحره طبرة وصارت بالطف ثورة وزينبهم ردت منتصرة وذاك الظالم فقست عينه حيدر هاليوم حيدر هاليوم حيدر هاليوم حيدر نصرخ يا الله يا الله يا الله حيدر خلي نصرخ يا حيدر حيدر خلي نصرخ يلا يلا حيدر خلي نصرخ يا واحد تبقى وما تتكرر واحد تبقى وما تتكرر يا حارسنا بيوم المحشر يا حارسنا بيوم المحشر لو ما انت الدين الطشر لو ما انت دين الطشر لا صونا احنا ولا صلينا حيدر هاليوم حيدر هاليوم حيدر خلي نصرخ يا حيدر واحد تبقى وما تتكرر يا حارسنا بيوم المحشر لو ما انت الدين تطشر لا صمنا احنا لا صلينا حيدر هاليوم حيدر هاليوم تهدمت والله أركان الهدى تهدمت والله أركان الهدى الصاح جبريل وللصوت صدى تهدمت والله أركان الهدى تهدمت والله أركان الهدى أرجع قصاح جبريل وللصوت صدى صاح جبريل وللصوت صدى أين ولي الله أين المفتدى
أين ولي الله؟ أين المفتدى؟ تهدمت والله أرجع، تهدمت والله، تهدمت والله، قد صاح جبريل وللصوت صدى، تهدمت والله، تهدمت والله، مات علي، ها مات علي الله، مات المفتدى، تهدمت والله، مات ولي الله، مات المرتضى، تهدمت والله. اي وعليا واماما، وعليا واماما، اي اننا اليوم يتامى، اي وعليا واماما، اي اننا اليوم يتامى، اي اننا اليوم يتامى، اي اننا اليوم يتامى، ما يتامى هامات هامات على مصابك علينا الروح، هامات هامات يا بش عجب تنطبر وانت طبرت. ايش عجب تنطبر وانت طبرت، هامات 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 بسم نادى المنادي عليها، مات مات بسم نادى المنادي عليها، مات مات الفرح ويحامل حمي، يلا يا مات الفرح ويحامل يا الحمي، لكن واقول تخف الاحزان، ما مات مثل حسين عطشان، يا ولا لعبت عليه الخيل ميدان، ولا للشام عنده نسبت نسوى، ركبوهن على النياقة الهزيلة، وهذا حاد النوق كان خبيث، يقولون مر بهن على مصارع القتلى، وكل وحدة تشوف المقتول مالتها مطروح قبالها، الأم تشوف وليدها، الأخت تشوف أخيها، البنية تشوف أبوها، لحد ما رقية وصلت للحسين. هاي الأبيات وأسألكم الدعاء. لحد ما رقية وصلت إلى مصرع الحسين، شنو قالت لأبوها؟ قالت لأبويا مو خوش حداي، مو خوش حداي، حاد الضعن مو خوش حداي. الله رحم الله تلك الصرخة التي كانت لنا، هنيئا لكم. أبويا مو خوش حداي، حاد الضعن مو خوش حداي. شبي رقية ابويا؟ تقول لابويا كل ما ردت ماي، كل ما ردت ماي يجر بالحبل، كل ما ردت ماي. الله رمت بنفسها على جسد أبيها، ذبت روحها على أبوها الحسين. إيش قالت له؟ قالت لأبويا جابوا النوق، جابوا النوق يا حسين عرجة، جابوا النوق. كل اللي ماتوا واللي استشهدوا قبل الحسين في لحظاتهم الأخيرة قالوا له لا يوم كيومك يا أبا عبد الله، وكلهم يبكون على الحسين. حتى يتفضل جناب الشيخ المحترم شيخ جاسم الوائلي الله يحفظه إن شاء الله. إيش قالت له؟ قالت لأبويا جابوا النوق يا حسين عرجة، جابوا النوق.
بويا ومحروقة تتوجع له محروق، بويا بويا تهضم بناتك طبة السوق، يا تهضم بناتك طابة السوق، ما غسلوه وما لفوه في كفن. جزاكم الله ألف خير، مأجورين موفقين إن شاء الله. أنا وأنتم نستقبل خادم سيد الشهداء الخطيب الحسيني المفوه سماحة الشيخ جاسم الوائلي، فاستقبلوه معي محفوفا بعطر الصلاة على محمد وآل محمد.